السلام عليكم الزلف الاول. اليوم ندير لكم بوراك على طريقه ابنيه. ان شاء الله تعجبكم. عنده قريب 22 سنة. يدار البصل مع شوية زيت الزيتون على الطريقة تاعو، يخليه يتقلى. يدير شوية ملح، شوية فلفل اسود، ماشي بزاف، شوية برك ياك كمان. خليها تتقلى هكذا، ماشي بزاف، ماشي دروس الزيت. راك دير البصل، شوية زيت الزيتون، شوية ملح، شوية فلفل كحل. دوك يرمي عليها هذاك اللحم البارحة، يخدم البصل يسوي. دار هذاك اللحم تقلى. نقليهم بعد نوليو شوفوا كيفاش يجي. ولا اللحم قريب يتقلى، مازال ما كملش طياب 100%. دوك يرمي عليه نص فلفله حارة، نص فلفله حلوة، واحد معدنوس، voilà باش يكملوا طياب مع بعض. نص فلفله حارة، نص فلفله حلوة مع معدنوس. دوك يكملوا الطياب مع هذاك اللحم. يعني سزقت فلفل تحلوانت، سزقت فلفل تقرحانت، يزميت ذا بسطاح. يعني المعدنوس داخل الكسومنيا la viande hachée كاين يكمل لي تيوين. يعني غوري تويا لا 100%. الا قادر يبقى ماكل شوية غتسعو القرمشه، ما يطيبش 100%، لازم شوية قرمشه. دوك يزيد شوية زيتون اخضر مقطع مع شوية زيتون اسود. قلت لكم على الطريقة تاعو. voilà شوية زيتون اسود، شوية زيتون اخضر مقطع. دوك يخليها يطيب طيب وبعد نوليو. وليدي عنده une astuce يقول لكم كيفاش يكمل. اهدر او حشم، قال لكم كي يدير هكذا اللحم. شوفوا قال لكم هكذا، شوفوا كاين الماء، شوف كاين الماء. قال لكم كي تعبزوا هكذا ما كانش الماء، صافي تجي la préparation راهي واجدة. voilà هاي l'astuce تاعو. donc مازالها voilà لوي. يعاود لكم وحده بهذيك الحار. شوفوا البنات هذا ديول. voilà هاي كمل دير لكم وحده تشوفوها. voilà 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 غيروا ليها. انا دهنت بلاطو بالزبده. شوفوا هنا انا نديرو في ال four، ما نديروش مقلي. voilà زيد وحده. شوفوا كيفاش يدير. voilà يلويها. هذا اللي شوفوا غادي تبوركت. voilà هكايا نكمل نكنيا نكملو ومن بعد نديروهم في ال four يطيبوا، من بعد تشوفوه في الطبق التقديم. البورك تاعي اللي دارو وليدي راهو واجد، حمرتو هكذا في ال four. درتو من فوق شويه مارغارين. ما عنديش les tranches de citron. اللي عنده tranches de citron يديروه. هذاك هذا هو الديول الحار كيفاش جاو. voilà ولا تيقشيشين. voilà الديول البوراك ني خدمه كنميا مكي ديفا وسعي غير كان القارص سرنوغ سفلى. sinon avec les tranches القارص ça va bien, ça va passer. ان شاء الله تعجب la recette نينو. صحة فطوركم، الى اللقاء في الوصفه القادمه ان شاء الله.